Donc, اللي مطلوب مني شنو هو؟ مطلوب مني la division euclidienne ديال 4x à la puissance 5 moins 5 fois x à la puissance 3 plus 2x plus 1 sur 2x plus 3. هذيك نبغي نخدموها بدو ميثود، نخدموها بلا ديفيزيون euclidienne وغادي نخدموها حتى بلا ميثود دو اور. لا ميثود دو اور غادي خصني ندير دي موديفيكاسيون. حنا غادي نشوفو لا موديفيكاسيون اللي خصها دار. نشوفو دابا لا ديفيزيون اوكليديان. تابع شباب، اغلبيه ما ردوش البال لان هاد البولينوم راه ما مرتبش مزيان. داكوغ، راه ماشي لي با فيان اوردوني، اي راه مرتب من الاس الكبير للاس الصغير، ولكن راه كاين عندنا على بيسونس 5 مشينا على بيسونس 3 نيشان، دونك خاصنا على بيسونس 4، ومن على بيسونس 3 لا بيسونس 1 خاصني لا بيسونس 2. يعني باش ما نغلطش في لا ديفيزيون اوكليديان ديالي شنو خصنا نديرو؟ دونك سي 4 x على بيسونس 5 ما عندناش لا بيسونس 4 غادي نزيدها هي 0 فوا x على بيسونس 4 موان 5 x على بيسونس 3 ما عندناش لا بيسونس 2 خصنا نزيدو 0 فوا x على بيسونس 2 بلس 2x بلس 1. دابا عاد نقدر ندير لا ديفيزيون اوكليديان ترونكيل باش ما نغلطش. الا ما درتش هادو غادي نتخربق. صافي ما كنبقاش نديرو حتى كنولي كنعرف نحسب مزيان، كنولي كنطير حتى كنعرف راه ما كاينش كنبدلو. دونك سور 2x بلس 3 غنمشيو لا ديفيزيون ديالنا. شنو هو العدد اللي خصني نضربو في 2x باش نلقى 4x على بيسونس 5؟ دونك خاصني 2 فوا 2 كتعطيني 4 وخاصنا هنايا x على بيسونس 4. x على بيسونس 4 فوا x هي x على بيسونس 5. دونك 2x وي إلا كان لو كوفيسيون هنايا ماشي ميمكنش نخدم. سي في لا ميثود دو اور. باش نخدم لا ميثود دو اور ما خصش يكون عندي هاد لو كوفيسيون. داكوغ، مي في لا ديفيزيون اوكليديان انا نقدر نخدم بها. صافي ما عندناش مشكل. دونك 2x à la puissance 4 fois 2x هي 4x à la puissance 5. 2x à la puissance 4 fois 3 2 fois 3 هي 6 ياك x à la puissance 4. On dit la différence ديالي tranquillement. هاد العدد موان هذا سي 0. دابا 0x à la puissance 4 moins 6 à la puissance 4 هي كتبقى ليا moins 6x à la puissance 4. وكنهبط le moins 5 à la puissance 3. D'accord. Bien sûr خصني نهبط les autres. غير هذا راه كافيين. الا هبطت غير هذاك وحده كل مره كنهبط واحد. D'accord. Donc moins 6x à la puissance 4 شنو هو العدد اللي غادي نضربو في 2x باش يعطيني moins 6 à la puissance 4؟ دونك جوج خصني نضربها في ناقص 3 باش تعطيني moins 6 و x خصني نضربو في x à la puissance 3 باش يعطيني x à la puissance 4. Donc c'est moins 3x à la puissance 3 moins x à la puissance 3 moins 3x à la puissance 3 fois 2x il y a moins 6x à la puissance 4 moins 3 fois 3 il y a moins 9x à la puissance 3 et je fais la différence. هذا ناقص نفسه 0 moins 5x à la puissance 3 moins c'est-à-dire plus moins 5 plus 9 il y a plus 4x à la puissance 3. ونهبط شنو؟ نهبط له 0x كار. شنو هو العدد اللي غادي نضربو في 2x باش يعطيني 4x à la puissance 3؟ et 2 خصني نضربها في 2 و x كاري نضربها في x باش تعطيني x à la puissance 3. Donc 2x carré fois 2x il y a 4x à la puissance 3. 2x fois 3, 2x carré fois 3 c'est 6x carré. Et je fais la différence. هذا ناقص نفسه 0. 0 ناقص 6x هي ناقص 6x au carré. اشنو باقي ليا؟ نهبط le 2x. Voilà. هيا هبطنا x carré هيا هبطنا هذا دونك هبط غير 2x. شنو هو العدد اللي غادي نضربو في x باش تعطيني ناقص 6x كاري؟ دونك كاين عندي moins 3 fois 2 هي moins 6 وخاصني ليها moins 3x. moins 3x fois هذه c'est moins 6x carré. moins 3x fois 3 هي moins 9x. Et je fais la différence. هذه ناقص هذه 0
2x ناقص هي زائد سور x 2x زائد سور x هي 11 x اشنو بقى لنا؟ بقى لنا نهبطو لو a. دابا شنو هو العدد اللي غادي نضربو في 2x باش نلقى 11x؟ سهله شحال؟ اشنو بغينا نلقاو؟ بغينا نلقاو 11x. شنو عندنا هنايا؟ 2x. شنو هو العدد اللي نضربو في هذا باش نلقاو 11x؟ 11 على جوج. باش هاد جوج كدير هاد لو 2 تبقى لي 11 فوا x. دونك 11x مقسوم على 2x هي 11 سور 2. 11 سور 2 فوا هاد العدد هي 11x. 11 sur 2 fois 3 il y a 33 sur 2 et je fais la différence. هذا موحد 0 1 ناقص 33 على 2 نمشي نحسبها هنايا 1 ناقص 33 على 2 نوحد المقامات هنايا شحال غتولي 2 moins 33 sur 2 هي moins 31 sur 2 donc ناقص 31 على جوج. داكور دونك لقينا لو كوسيون ها لو كوسيون شحال تيساوي لقينا لو ريست ها لو ريست شحال تيساوي. سي بون شباب باش نفوق كاين شي حاجه ماشي ياك مزيان قرب دابا لي كالكول حساب هنايا مهم. الا كنت غير شي وحده غير شي كوفيسيون ولا شي حاجه ولا شي مواه شي سيني راه كتمشي ليا لا ديفيزيون كله. Oui. يلا بس دونك خصنا ندير واحد الموديفيكاسيون خصنا نعملو. دونك عندنا هاد العدد بغينا نقسمو على هذا على هذا في لا ميثود دو اورن. لا ميثود دو اورن كاين بزاف ديال لي موديفيكاسيون اللي ممكن نديروهم ولكن حنا الموديفيكاسيون اللي غادي نديرو في لا ميثود دو اورن خصنا نقسمو على x ناقص الفا. هاد لو x ما يكونش عندها شي كوفيسيون. حنا هنايا بغينا نقسمو على واحد البولينوم عندنا واحد الكوفيسيون هنايا. دونك شنو خصنا نديرو لهاد الدو؟ خصنا نطيروها. داكوغ خصها تختزل. باش نطيرها بمعنى خصني نختزلها. وباش غادي نختزل هاد لو دو هذا غنمشي للمقام غادي نعمل ب 2 شحال غتبقى لي هنايا x بلس 3 sur 2 وخصني حتى الفوق نعمل ب 2. إلا عملنا ب 2 شنو غتبقى لي هنايا؟ غتبقى لي 2 x على بيسونس 5 ولا عملنا هنايا ب 2 هي moins 5 sur 2 x 3 إلا عملنا هنا بجوج غتبقى لنا x إلا عملنا هنا بجوج غتبقى لنا 1 دومي. دونك أوليو ديال أنني ندير لا ديفيزيون أوكليدية هنايا غنختزل نسامبليفي بلوتو غادي تبقى لي لا ديفيزيون أوكليدية ديال هاد العدد هذا على x ناقص واحد الالفا. داكوغ دونك هادي هي لا ميثود اللي كنديرو هو الكوفيسيون ديال x خصني نختزل به باش تكون عندي لا ميثود سهله. دابا غادي نمشي ندير لا ميثود دو اورن. هنا لا ميثود دو اورن فيها ثلاثه ديال لي لين. هنا كنديرو لي كوفيسيون ديال بي دو اكس ديال البولينوم. هنا لي كوفيسيون ديال لو كوسيون كنلقاهم. وشنو عندنا كنديرو هنايا؟ بغينا نقسمو على x بلس 3 sur 2 دونك هنايا شنو غادي ندير؟ moins 3 sur 2. هنايا حتى في الاورن حتى هي خصنا نرد البال كيما درنا هنايا. الحويجات اللي ما عنديش خصهم يبانو. دونك شنو عندنا هنايا؟ عندنا الكوفيسيون عندنا 2 عندنا لا بيسونس 5 خصنا هنايا لا بيسونس 4. لا بيسونس 4 ما كايناش دونك 0. خصنا لا بيسونس 3 كاينه moins sur 2. لا بيسونس 2 ما كايناش. لا بيسونس 1 كاين واحد وفي لا بيسونس 0 كاين 1 2. غادي نديرو لا ديفيزيون اوكليديان على ياش؟ على واحد البولينوم لو دوغري ديالو واحد دونك من هاد بي دو اكس غادي نقص لو دوغري ديالو حتى هو بواحد. دونك لي كوفيسيون ديال كا دو اكس غيكون عندنا لو دوغري 4 3 2 1 0. داكوغ وهنايا تيبقى لينا
le reste. Et je fais d'ailleurs. Donc 2, je reste près de 2. Moins 3 sur 2 fois 2. Moins 3. Moins 3. Moins 3 plus 0. Moins 3. Moins 3 sur 2 fois moins 3. Moins fois moins c'est plus. 3 fois 3 c'est 9 sur 2. Moins 5 sur 2 plus 9 sur 2, il y a 4 sur 2. Il y a 4 sur 2, il y a 2. Moins 3 sur 2 fois 2. Moins 3. Plus 0. Moins 3. Moins 3 sur 2 fois moins 3, il y a 9 sur 2. 9 sur 2 plus 1. Il y a ce زائد جوج اللي هي 11 ياك 11 على جوج moins 3 sur 2 fois هذا العدد c'est moins 33 sur 4 2 fois 2 c'est 4 وهذا العدد plus هذا العدد شحال غيعطيني moins 31 sur 4 ياك أنا حنا المقام عندنا 4 وهنايا جوج زائد هذه هي moins 31 وهنايا مقام واحد هو 4 داكوغ دابا شنو لقينا هنايا لي كويفيسيون ديال اوغ شنو لقينا 2 moins 3 2 moins 3 11 sur 2 moins 31 sur 4 ياك ولي كويفيسيون اللي لقينا هنايا 2 moins 3 2 moins 3 شنو عندنا هنايا 11 sur 2 11 sur 2 دونك عندنا شي مشكل هنايا لو ريست عندنا شي بروبليم هنايا شنو هو البروبليم اللي عندنا في لو ريست البروبليم كاين عندنا في لو ريست هنايا 11 sur 2 2 sur 2, 11 sur 2, 33 sur 4. نحاول نشوفو البروبليم البروبليم غادي يكون عندنا سوا فشي تعميل سوا باش حتى غادي يكون فيها دونك انت باش لا بروميير في لا ديفيزيون اوكليديان ياك لا ديفيزيون اوكليديان شنو عندنا تمايا 4 x à la puissance 5 plus 0 غادي نحيد هادوك اللي فيهم 0 moins 5 à la puissance 3 plus 2x plus 1 شحال غتساوي ليا غتساوي ليا 2x plus 3 fois شنو fois k de x ياك سميها لي k de x لو كوسيون fois k de x باش ما نكتبهاش كلها plus شنو هو لو ريست moins 31 sur 2 متفقين هاد لا ديفيزيون اوكليديان هنايا فاش درنا لا ميثود دو اورن شنو قسمنا حنايا قسمنا هاد العدد على هاد العدد ما درناش نفس الاعداد بيناتهم اش بيناتهم واحد جوج بحال شنو درنا بحال شدينا هاد العدد ستادير شدينا هاد العدد الاول قسمناه على جوج وحتى هادي قسمناها على جوج باش تحيد لي هاد الجوج ديال اكس قسمناها هنايا على جوج ايوا حتى هاد لو ريست خصو حتى هو يتقسم على جوج داكوغ باش خدمنا نورمالمون حنا شنو درنا عملنا هنايا بجوج باش نختزلو بها وعملنا في هادي بجوج باش نختزلو بها حتى هنايا خصني نعمل بجوج وإلا عملت بجوج غتعطيني هنايا 31 sur 4
داكوغ باش نفهمو ولا لا؟ شكون اللي ما بانتليش؟ سكو بحال ياك عندنا حنا نورمالمون هادي هي اللي خدمنا بلا ديفيزيون اوكليديان. يلا إلا عملنا بجوج هنايا شنو غادي تعطينا؟ جوج عامل على 2x على puissance 5 moins 5 x à la puissance 3 sur 2 plus x plus 1 demi كتساوي لنا شنو؟ حتى هذا غادي نعمل بجوج حيت عندي هنايا الضرب يكفي نعمل غير 2 هنايا 2 فاكتور دو x plus 3 sur 2 فوا 1 كا دو x ايوا حتى هنايا خصني نعمل بجوج هي 2 فوا 31 sur 4 باش هاد الجوج غادي تختزل مع هاد الجوج غادي تختزل مع هاد الجوج. داكوغ شنو غادي يبقى لينا؟ غادي عندنا هاد العدد اللي خدينا مع هاد العدد اللي خدينا لو ريست ديالو شنو غادي يكون هو 31 sur 4. داكوغ دونك ما كاينش ايرور تمايا كاين جوست غير في الكالكول باش نعرف ان هنايا ماشي نفس لي بولينوم كاين بيناتهم واحد الجوج تمايا خصها تبان هنايا فين بانت ليا غير في لو ريست ما بانتلياش في لي كويفيسيون بانت لنا غير في لو ريست. داكوغ شباب؟ داكوغ سي بيان سيدي دونك نمشيو